سميتها شلال من لوكي. وجاو قيدونا وقالوا لنا تخرجوا، قلنا لهم ديما هنا باش نخرجوا، فكتخلصوا 9 المليون. ها تبارك الله ما تخرجوش غادي نجيو نرملكم. وشنو هذاك الشيء اللي شاده فيه؟ هذا ديال افرا. ما عرفتش قالوا لي شني شنيت، ما عرفتش انا من شنو. شنيتي؟ قالوا لي انت شنيتي عند افرا، قلت انا ما عرفتش، انتم اللي ديتيني جريتوني. صافي دابا داك تخرجي ما عندي فين نخرج، بنتي معلقه هي ديتها هي 9، الا ما شريناش ما ناكلش. فوقاش ساكنة في هاد الدار؟ هادي 8 سنين ولا هادي دخلت 9 حلقة واحدة، انا قاعدة ما عندي فين نمشي، ولدي ما خدامش، انا ما خدامش، انا كبرت، الولد اللي خدم عليا هو قاعد، ولدي تخدم عليا راه تعوقات، وها la carte ديالها هو بجيبو. ما عندناش فين نخرجوا حنايا، فهمت؟ ما عندناش فين نمشيو، كون لقينا فين نمشيو كون مشينا شحال هادي. هادي غير يومين باش بدات الشتا، يدي راه تقطعت على داك بوخرار باش نسرح، فهمت؟ كون ما كنتش انا كون ما اختي غرقوا، فهمت؟ عندي اختي handicapée عوجه راه مشيت الساعة ما لقيتوهاش، راه هنايا. انا نعينا بالمشاكل، وكل اللي جاي يقول لك لا خرج، فين نخرج انا؟ فين نمشي؟ يلا حالتي كي ولات انا هنا حالتي كبير على عمري، فهمت؟ بزاف علينا. صيفط للوالي قال لك لا ما عندنا ما نديرو لكم، فهمت؟ وفين نمشيو؟ وخرج، ما عندك ما دير لنا، وفين غادي نمشيو؟ انا وما واختي معوقين، فين غادي نمشيو؟ حنا عيينا بهذا النداء، كون نوبه كون نوبه، فهمت؟ ديروا معنا حل، يعطيونا بالتريطات، يعطيونا باش الكريه، كيما بغاو يديروا معنا يديروا معنا، بغاو يقتلونا يقتلونا، بغاو الدار خلاها طيح علينا طيح علينا خويا، حنا ما عندناش فين نمشيو، ما مقديناش صاي، قدينا غير واحد المبلغ تنخلصوه في هاد الدار. شحال كتخلصوا؟ 45000، هادشي اللي قدينا عليه راه حنا كنخلصوه، هادي 8 سنين دروكي، وحنا مريحين، ما عندناش فين نمشيو، خليو الدار حنا مسؤولين على روحنا، خليو الدار طيح علينا خويا، صاي. حنا عيينا، لا اله الا الله، حالتنا هاي بوخرا رب الدروك، شو كي راه حنا دايرين، علاش نخبعو هادشي؟ حنا نقولو هو هكا يا نيشان، فهمت؟ وعيينا، لا اله الا الله، طلب من ربي دروك، لا جيت لعندو باش طلعوهم، راه ديت له الورقة اللي رد عليا، كنت فرحان، قلت انا راه قال لك ما تخلص حتى الدور باش تعدى العمر، قال له ولدي راه قال لك ما عندهم ما يديروا لكم، وفين نمشيو؟ ولا خدمة راه زطمه، الله اكبر. هذا الاسم ديالي خيري سلا، ساكن في الشقارنة، رقم الدار 9. والوضعية خويا راك تشوف الوضعية، انت تشوف غير كاريين والسكن ما ساعدونا حتى بشي مساعدة، والو ما كاين حتى شي مساعدة، والحالة ضعيفة، ما عندنا زعما شي حاجة اللي غادي نعاونو بها ولا شي حد اللي يعاوننا، ما كاين والو، كاين الله سبحانه عز وجل وجوهكم اخويا. ولا كان شي حاجة ديما ما زادش داخل البيوت، راه ماشي ما غير هنا في الحوش، هذا غير الحوش يبان لك شوية. اتصلت بالمسؤولين؟ اتصلت وعندي الوراق. من اتصلت؟ كيقولوا لها ديال البني. وها؟ عطاوني شي اوراق وداك الشيء، قال لك دفع، مشيت للبنك قال لك خصك 9 المليون الا بغيت السكن، خصك 9 المليون، و 9 المليون هذاك الشيء 100000 راه ما كنوجدوهاش، ماشي عادي 9 المليون. 9 المليون ما عمرنا شفناها حتى مليون في حياتنا، والله ما عمرنا شفناها ولا شفناها. ايوا نطلبوا الله نتوما راكم في الكافيه على هاد الشيء هذا. زيد عاد تشوف داخل البيت داخل وتشوف كيفاش داير. راه غير بحال les cow-boys خوك انت. كلشي كلشي كلشي. إيه ما بغيتش. الخشبة هنا هي بدات تهودها. ونطلب الله هو يدير شي تاويل ديال الخير. راه عندي زعما شحال شي 3 المرات هما يجيو عندي الدراري يصوروا داك الشيء. ايوا كيقول لك دير الوراق، دير الوراق، كندفع جيب timbre، دير هادي دير هادي دير في التالي كيقول لك البنكه، الا عندك شي مساعدة مع البنكه تعطيك 9. ملي كتمشي للبنكه كيقول لك انت ما عندك، ما انت غير بائع متجول، ما غاديش les moyens ما غاديش نعطيوك الفلوس. ايوا نتوما ديك الوضعية شوفوا، راكم تشوفوا نتوما كلشي، وكلشي راه يتسجل وكلشي راه بلا ما.